الله الرحمن، الله الصمد، الله الرحيم، الله الرحمن، الله الصمد، الله الرحيم، الله الرحمن، الله الصمد، الله الرحيم. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. الله الرحمن، الله الصمد، الله الرحيم، الله الرحمن، الله الصمد، الله الرحيم، الله الرحمن، الله الصمد، الله الرحيم. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. الله الرحمن، الله الصمد، الله الرحيم، الله الرحمن، الله الصمد، الله الرحيم، الله الرحمن، الله الصمد، الله الرحيم. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. الله الرحمن، الله الصمد، الله الرحيم، الله الرحمن، الله الصمد، الله الرحيم، الله الرحمن، الله الصمد، الله الرحيم. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. الله الرحمن، الله الصمد، الله الرحيم، الله الرحمن، الله الصمد، الله الرحيم.
الرحيم الله الرحمن الله الصمد الله الرحيم أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين الله الرحمن الله الصمد الله الرحيم الله الرحمن الله الصمد الله الرحيم الله الرحمن الله الصمد الله الرحيم أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين الله الرحمن الله الصمد الله الرحيم الله الرحمن الله الصمد الله الرحيم الله الرحمن الله الصمد الله الرحيم أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين